اسمي سليمة، سأحكي لك قصتي بلساني، وكأنني أجلس معك الآن، وأنفاسي لا تزال تحمل رائحة بخور الحطب وبرودة ضباب الجبال. تنفسي معي هذا الوجع وهذا الفخر. أنا سليمة، وتدو الخيمة وصخرة الجبل لم تكن طفولتي كباقي البنات. لم أعرف معنى اللعب إلا من خلال ملامح وجوه إخوتي الصغار وهم يضحكون. أنا سليمة، البنت الأولى التي جاءت بعد 4 ذكور، وكأن القدر أراد لي أن أكون الرجل الذي يحمي، والأم التي تحنو، والخادم الذي لا يمل. عندما نضجت قبل الأوان أذكر تماما تلك الأيام التي كان والدي يغادران فيها البيت مع أول خيط للفجر. كانت أمي تضع في عيني نظرة واحدة تكفيني لأسير عليها طوال اليوم، نظرة تقول: البيت أمانة في رقبتك يا سليمة. كنت في السادسة، جسدي نحيل، لكن قلبي كان مثقلا بمسؤولية 8 إخوة. كان علي أن أرضع الصغير بالرضاعة الصناعية، وأنا نفسي كنت بحاجة لحضن. كنت أحمل أخي الصغير على ظهري، أربطه بي الشال بإحكام، وأقف أمام الموقد لأعد الخبز. كان الدخان يخنق أنفاسي، وحرارة النار تلسع وجهي الصغير، لكنني لم أكن أبكي، فمن يمسح دموعي إذا بكيت؟ صراعي مع الجبل في سن 8. حين بلغت 8 كبرت مهامي. لم يعد البيت وحده مكاني، بل صار الجبل الوعر هو قدري. أذكر تلك الرحلات التي كانت تستغرق 6 ساعات. كنت أمشي حافية القدمين أحيانا، أو بحذاء مهترئ لا يحميني من وخز الأشواك. كنت أصعد القمم التي يخشاها الكبار، أصل إلى هناك وأبدأ بجمع الحطب. كنت أقطع الأغصان والدم ينزف من أصابعي بسبب السدر والأشواك، لكنني كنت أبتسم لأنني أعرف أن هذا الحطب هو الذي سيطبخ طعام إخوتي ويحميهم من صقيع الشتاء. كنت أرفع حزمة الحطب فوق ظهري، وأشعر بفقرات ظهري تئن تحت الثقل، لكنني كنت أقول للجبل: أنا أقوى منك. رحلة العشب والحمار. عندما أعود من رحلة ال6 ساعات منهكة جائعة وجسدي يرتجف، لا أرتمي في الفراش، بل أسرع إلى الحمار، أسرجه وأنطلق إلى الحقول البعيدة. كانت مهمتي أن آتي بالعشب للأبقار. كانت الأبقار هي رزقنا، وصحتها من صحة عائلتي. كنت أحش العشب بيدي الصغيرتين اللتين تحولتا إلى يد عامل خشنة، لا تشبه أيدي البنات في سني. وجع المدرسة المنسية كان يمر بجانبي أطفال الدوار، ويرافقهم إخواني الذكور إلى المدرسة، يحملن المحافظة ويضحكن. كنت أنظر إليهم من خلف حزمة الحطب، وأشعر بغصة في حلقي. كنت أتمنى لو أتعلم حرفا واحدا، لو أمسك قلما بدلا من المنجل، لكنني كنت أمسح دموعي بسرعة بطرف كمي، وأقول في نفسي: سليمة، أنت مدرسة هؤلاء الصغار، أنت كتابهم الذي يقرؤون فيه الصبر. أمي وأبي لم يظلماني عمدا، بل كانت الحياة قاسية عليهما كما هي علي. كان همهما أن نعيش، وكان همي أنا أن أكون السند الذي لا ينكسر. هذه كانت بدايتي يا صديقتي. هل تريدين أن أخبرك كيف كانت تمر ليالي الطويلة مع إخوتي في غياب أهلي؟ أو كيف بدأت ملامح الأنوثة تظهر علي وأنا لازلت أصارع الصخور؟ تخيلي معي المشهد، وأنا أحكيه لك بلساني وقلبي، عن تلك الأيام التي صهرتني كما يصهر النار الحديد. أنا سليمة، سري الخبز المستديرة، كرامة العائلة بين يدي. لم يكن الخبز في بيتنا مجرد طعام يسد الجوع، كان وجه العائلة. أمي كانت تقول لي دائما: يا سليمة، الخبز عنوان مولاتها، إذا أعوجت الخبز أعوجت، سمعتنا بين الضيوف. كنت أقف أمام فرن الطين، وجسدي الصغير يرتجف من تعب الجبل، لكن يدي يجب أن تكونا كالميزان. أعجن العجين بقوة حتى يلين في يدي، وأحرص كل الحرص أن تكون الخبزة مستديرة تماما، لا عوج فيها ولا نقص، كأنها رسمت بفرجار. طقوس النار والرماد. كنت آخذ الحطب الذي أتيت به على ظهري من قرون الجبال. تلك الأغصان التي تركت جروحا وأشواكا في جلدي لا تزال تؤلمني مع كل حركة. أوقد الفرن وأراقب الجدران الطينية بعين خبيرة. علمتني أمي أن الفرن لا يصبح جاهزا إلا عندما يلتهب وتتحول جدرانه من السواد إلى اللون الأحمر المتوهج. في تلك اللحظة كنت أقوم بأصعب مهمة: التطهير. أخرج الأغصان المشتعلة المتبقية بسرعة وحذر. التشطيب. أشطب الرماد وأمسح أرضية الفرن حتى تصبح نظيفة تماما، كأنها مائدة أكل، لا أثر لغبار أو فحم. الخبز. أضع العجين وأراقب النار، عيني لا تغفل لحظة، فالحرق ممنوع، والخبزة يجب أن تخرج بلون ذهبي يسر الناظرين. بمجرد خروجها
كنت أمسحها بقطعة قماش نظيفة حتى تلمع ويصبح وجه الخبز كالمرآة. لم يكن مسموحا أن توضع على المائدة إلا وهي في قمة نظافتها وجمالها، لأن ضيوفنا كانوا يأتون من كل حدب وصوب، وأمي لا تقبل أن يقال إن بيت أبي سليمة قد قصر في حق ضيف أو قدم خبزا لا يليق. دارنا أو منزلنا، مأوى الغريب والمتسول، كان بيتنا مثل المنارة، لم يكن يمر يوم دون ضيوف، والقاعدة في بيتنا كانت واضحة: الضيف رزق والمحتاج بركة. أذكر أولئك المساكين. تخيلي معي تلك الليالي حيث لم يكن بابنا يغلق إلا ليفتح من جديد. أنا سليمة التي كانت يداها لا تكاد تجف من العجين حتى تتبلل بماء غسل أواني الضيوف. البيت الذي لا ينام وقبلة الغرباء بيتنا لم يكن مجرد سكن، كان محطة لكل عابر سبيل، ولكل قريب يطلب صلة الرحم، ولكل غريب ضل طريقه في شعاب الجبل الوعرة. لم يكن الكرم عندنا اختياراً، بل كان قانوناً مقدساً وضعه أبي وأمي، وكنت أنا الأداة التي تنفذه. كان الضيوف يأتوننا من كل جهة: الأقارب من المداشر البعيدة الذين يأتون في المناسبات أو لزيارة أبي سليمة المعروف بجوده، التجار الجائلون الذين يقطعون الجبال لبيع بضائعهم فيجدون في بيتنا المأوى والدفء، عابرو السبيل الذين أدركهم الليل أو نال منهم التعب في طرقات الجبل. استنفار الأنثى الأولى: بمجرد أن يلمح أخي من بعيد خيال ضيف يقترب، يبدأ قلبي بالدق، ليس خوفاً بل استنفاراً. أركض فوراً نحو فرن الطين. بينما كان إي وإخواني يستقبلون الضيوف مع أبي في المضافة، كنت أنا وأمي في الكواليس ندير معركة الكرم. أذكر تلك اللحظات وأنا أحمل الحطب الذي كسر ظهري طوال النهار وأضعه في الفرن الملتهب. كان علي أن أخبز خبز المرآة المستدير بكميات مضاعفة. لم يكن مسموحاً أن يشعر الضيف بأننا تعبنا أو أن المؤونة نقصت. كنت أمسح عرق جبيني بطرف خماري وأنا أرى الدخان يملأ عيني، لكنني كنت أبتسم بداخل قلبي، فكل ضيف يأتي هو بركة، وكل رغيف أضعه في الفرن هو درجة رفيعة لعائلتي. مائدة أبي سليمة التي لا ترد، كان أبي يفتخر بي أمام ضيوفه دون أن ينطق بكلمة. كان يكفيه أن يرى الخبز يخرج من تحت يدي ذهبياً نظيفاً ولامعاً، ليعرف الجميع أن في هذا البيت بنت أصل تعلمت أصول الضيافة قبل أن تتعلم الحروف. حتى وإن أتى الضيف في وقت متأخر من الليل، لم يكن هناك عذر. كنت أنهض من نومي، أوقد النار وأبدأ بالعجن. كانت جروح الأشواك في يدي تلسعني مع الملح والعجين، لكن هيبة البيت كانت أقوى من الألم. سمعة العائلة أمانة في رقبتي. أمي كانت تراقبني بصمت، كأنها كانت تعدني لتكون خليفتها. كانت تعلم أن الضيوف سيتحدثون في مجالسهم عن بيت أبي سليمة وعن جودة طعامه ونظافة مائدته. لم تكن تقبل بأي تقصير، فسمعتنا كانت تبنى فوق تلك الموائد. كان الضيف يأكل ويرتاح ويبيت في فراش نظيف أعددته بيدي المتعبتين، وعندما يغادر في الصباح ويدعو لنا بالخير، كنت أشعر أن كل ال6 ساعات التي قضيتها في الجبل لجمع الحطب وكل التعب الذي نال من جسدي الصغير قد تلاشت في لحظة واحدة. هل تريدين أن أحكي لك عن يوم صعب بشكل خاص حين اجتمع علينا برد الشتاء القارس مع ضيوف كثر، وكيف استطعت بفضل تكتيكات أمي أن أجعل المائدة تفيض بالخير رغم قلة الزاد؟ تخيلي معي تلك الليالي. إذا وصلت إلى هنا، هذا يعني أنك استمتعت بالقصة، فشكرا لك على وقتك الذي منحتها الاستماع. أتمنى لم أكن ثقيلة على قلبك. ما بقي لك سوى أن تشترك في القناة إذا لم تكن مشترك، عزيزي المشاهد، واكتب تعليق شاركنا فيه رأيك، أو إذا عندك قصة اكتبها لي في تعليق، وانتظر فيديو يحمل قصتك. ولا تنسى أن تشارك الفيديو مع عائلتك وأصدقائك. مع السلامة، إلى فيديو آخر إن شاء الله. أما إذا أعجبتك القصة فاكتب في تعليق الجزء الثاني كي أسرده عليك.